علاش الهنود الماكلة تاعهم ماشي نظيفة واللي طيبوه ماشي نظاف؟ الحاجة الاولى، 60% من الشعب تاع الهند يخدم عند روحو، ما يخدمش في الشركات، والسبه انه الخدمة في الشركات يخلصوك الاجر ضعيف بزاف. تخيلوا 30 الف ولا 40 الف على la journée، وما عندهمش وقت محدد، مثلا 8 سوايع ولا 9 سوايع، يقدروا يخدموا حتى 10 سوايع ب 30 الف. وهذه السبه هي اللي خلات الشعب يخدم عند روحه وما يخدمش في الشركات. والحاجة السهلة كامل هي طياب، اي واحد يعرف يقلي حبه بيض يخرج يبيعها برا. 600 مليون واحد فاتح طابله تاع ماكله، ما عنده لا شهادة لا والو، و90% من العمال في الهند هما نساء، وهذه السبه دخلت الهند في الحيط. وتخيلوا في 2024 يخدموا 12 ساعة ب 50 الف ولا 60 الف، وتخيلوا même في عمرك 90 سنة تقدر تخدم.